وفي البدء لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد، ولأهمية ذلك في استمرار القناة. اشتهرت العديد من الأماكن في مختلف أنحاء العالم بالغموض والقصص المرعبة التي تناولها الكثير من الناس عن تلك الأماكن المحفوفة بالغموض الشديد والرعب الذي يحبس الأنفاس، وذلك بمجرد سرد تلك القصص المرعبة عن تلك الأماكن الغامضة. سنتناول تلك الأماكن الأكثر غموضاً ورعباً على وجه الأرض، ونتعرف عليها عن قرب لنعرف حقيقتها وحقيقة تلك القصص المرعبة التي اشتهرت بها تلك الأماكن. وأصبحت تلك القصص تروى على ألسنة الكثير من الناس في شتى أنحاء العالم، فأصبحت مزاراً سياحياً يقصده محب الرعب من جميع أنحاء العالم. قلعة القفزة أو ليب كاسل في أيرلندا. طالما أحاط الغموض هذه القلعة التي تم بناؤها في عام 1250 ميلاديا، تاريخها الدموي جعل هذه القلعة من أكثر أماكن الرعب في العالم. كانت هذه القلعة مكانا للأسر والإعدام للكثير من السجناء والأسرى. تم العثور في أحد سراديب تلك القلعة على مجموعة كبيرة من العظام البشرية قد تملأ عربات. وإذا قمت بزيارة هذه القلعة فإنك حتما سوف ترى شبح الكاهن الذي يقف بجوار منزله، بل قد ترى ما هو أكثر رعبا، وهو شبح تلك المرأة التي ترتدي الثياب الحمراء وهي مشهرة بخنجر في يدها وكأنها ستطعن من يقترب منها. وتعج القلعة بالكثير من الأشباح، ولكن هذان الشبحان هما الأشهر في القلعة، ويرجع سبب ظهورهما إلى أنهما قتلا بطريقة وحشية في تلك القلعة. ولعلك سوف ترى ما هو أكثر رعبا في تلك القلعة. فإذا لاحظت خلال جولتك في القلعة رائحة الكبريت، فإنك بالتأكيد سوف ترى الأكثر رعبا على الإطلاق في القلعة، وهو مخلوق صغير في حجم الخروف يجري في أنحاء القلعة، وله وجه مرعب متحلل يحدق في وجوه الزائرين. فإنك حتما سوف تفر هاربا دون حتى أن تلتفت، لأن هذا ما يفعله أغلب الزائرين في تلك القلعة المرعبة. قلعة نيوكاسل في إنجلترا. تم بناؤها في عام 1200 ميلاديا. بنيت هذه القلعة لحراسة جسر فوق نهر تاين، ولكنها تحولت فيما بعد إلى سجن ثم إلى مقبرة، وتم نقل مئات الجثث إليها. وإذا كنت تتمتع بحاسة سمع جيدة فإنك سوف تسمع حتما صوت خطى في الممرات الفارغة للقلعة. صرح الكثير من الزوار أنهم التقطوا صورا لضباب غريب يتخذ أشكالا غريبة وظلالا سوداء تتحرك في أنحاء القلعة. كما سمع الكثير من الزوار أصواتا خافتة وكأنها تراتيل، والتي يحتمل أنها تعود لأرواح رهبان كانوا مسجونين في القلعة. ولكن ليس هذا فقط، فإذا تفضلت بزيارة تلك القلعة فإنك سوف ترى شبح سيدة تقوم بالزيارة العارضة، فقد تقوم بالهجوم وخدش الزوار ودفع البعض، ولكن لا تقلق، فقد أبلغت قلة من الزوار عن تعرضهم لسوء المعاملة الجسدية. وإذا شممت رائحة الزهور حول إحدى السلالم فإنها ستكون شبح فتاة الزهرة التي أرسلت إلى سجن القلعة وتعرضت لسوء المعاملة هناك، وهي بدورها تقوم بالانتقام من كل زوار القلعة. فلا تخدعك رائحة الزهور، لأنها مجرد طعم لاجتذابك إلى ما لا يحمد عقباه. قلعة دلهاوزي في اسكتلندا. تم بناء القلعة في عام 1815 ميلاديا. كان قد تم إلقاء القبض على فتاة في 16 من عمرها لمجرد أنها أحبت بلا أي جريمة ارتكبتها، وسجنت في القلعة وماتت هناك جوعا. ثم تحولت القلعة إلى فندق في عام 1972. أبلغ الكثير من زوار الفندق عن رؤيتهم لشبح فتاة ترتدي ثياب الزفاف البيضاء. وإذا قمت بزيارة القلعة أو الفندق وأردت التأكد من حقيقة شبح تلك الفتاة، فربما ستأتي وتجلس في نهاية سريرك أثناء نومك، ولكن لا تغضبها لأنها قد تستدعي بعض رفقائها. غابة إلفين في كاليفورنيا. غابة إلفين تقع في كاليفورنيا في الولايات المتحدة الأمريكية. كانت الغابة موطئا لقبائل الأمريكيين الأصليين من الهنود الحمر، ثم تم طرد سكانها من القبائل في أوائل القرن التاسع عشر وقتل الكثير منهم. فقام السكان الباقين بلعنة الغابة قبل أن يفروا منها وينجوا بحياتهم.
ومنذ ذلك الحين أبلغ الكثير من الزوار والمتنزهون في الغابة عن رؤيتهم لشبح امرأة تتجول في الغابة، كما رأوا أشجارا تنزف. ولكن ليس هذا فقط، فإذا ذهبت إلى هناك فإنك سوف تشاهد أيضا شبحا مخيفا يمتطي حصانا ويطارد الزائرين حتى يخرجوا من الغابة. قلعة أكيرشوس. قلعة أكيرشوس هي قلعة تم بناءها في عام 1200 ميلاديا في أوسلو عاصمة النرويج، وتضم مجموعة كبيرة من الغرف والقاعات وبعض الزنازين. شاهد الزوار أشياء غريبة وسمعوا أصواتا وهمس في الممرات، كما سمعوا أثناء الليل صرخات وأصوات سلاسل حديد تتدحرج على الأرض. وكان الأكثر رعبا أنهم شاهدوا شبح لامرأة ترتدي ثيابا بيضاء ووجهها بلا ملامح وتسير في أروقة وممرات القلعة. ولكن ليس هذا فقط كل ما في الأمر، بل أبلغوا عن رؤيتهم لشبح كلب أسود عملاق يتجول في أنحاء القلعة ويطارد الزائرين أثناء الليل، حيث تقول الأسطورة أن هذا الكلب كان قد تم دفنه حيا عند مدخل القلعة، ومن ثم يظهر شبحه أثناء الليل ويطارد الزائرين. منزل جون بيل المسكون وكهف الساحرة كات بيتس. لا أحد يعلم على وجه الدقة كيف بدأت الحوادث الغريبة في مزرعة جون بيل، ولكن اتفقت الروايات على أن الشرارة الأولى حدثت عندما اشترى جون قطعة أرض قريبة من مزرعته تعود ملكيتها لامرأة عجوز تدعى كات بيتس، ولكن المرأة العجوز لم ترضى عن صفقة الشراء، وقالت أنها تعرضت لخديعة كبيرة في تلك الصفقة. وسمعها العديد من الأشخاص تتوعد جون بيل وتلعنه وتقسم بأنها ستنتقم منه شر انتقام. وفي أحد الأيام بينما كان جون بيل يتفقد المزرعة، لمح فجأة حيوانا غريبا أسود اللون، بدأ لوهلة كأنه كلب، لكن وجهه كان غريبا يشبه وجه الأرنب، فصوب بندقيته نحوه وأرداه قتيلا بطلقة على الفور، ثم عاد إلى منزله. واجتمعت العائلة كالعادة لتناول طعام العشاء، وفجأة سمع بيل وعائلته طرقا خفيفا على الجدران، فظنوا أن شخص ما يحاول سرقة المنزل، فرقدوا إلى الخارج شاهرين أسلحتهم النارية، لكنهم لم يعثروا على أحد، فعادوا أدراجهم إلى داخل المنزل، والحيرة تكاد تفقد صوابهم، لأن صوت الطرق على الجدران استمر طوال الليل ولم يستطيعوا أبدا تحديد مصدره. وازداد شعورهم بالرعب كثيرا عندما بدأ الصوت يزداد قوة ووضوحا في الأيام التالية، ثم بدأوا يسمعون صوت خطوات تتجول داخل المنزل وهمهمة غير مفهومة لأشخاص يتحدثون كالهمس. وأخذت الأمور تزداد سوءا عندما شعر الأطفال بشخص ما يتسلل إلى أسرتهم ليلا ويسحب عنهم أغطيتهم ووسائدهم ويلقي بها إلى الأرض. وفي الأسابيع التالية بدأت الأصوات في منزل جون تصبح أكثر وضوحا وقوة. وفي أحد الليالي فقد جون صوابه وصرخ بيأس وغضب: من تكونين أيتها اللعينة وماذا تريدين مني؟ ولشدة دهشته جاء الرد سريعا وقالت بكراهية شديدة: اسمي كات بيتس وسوف أنتقم منك وأقتلك شر قتله. وفي عام 1819 أصبح جون بيل طريح الفراش، ثم توفى أثر المرض في عام 1820. وبعد وفاة جون بيل ما زال الكثير من الناس يؤمنون بأن كات بيتس لم تغادر مزرعة جون بيل، وأنها ظلت تتجول في أرجاء المزرعة. وقال الكثير من الناس أنهم لمحوا شبح امرأة غامضة تتجول في أنحاء المزرعة. وتناولت السينما قصة ساحرة بيل في أكثر من فيلم سينمائي معروف. ولعل أكثر شيء رعبا في مزرعة بيل هو وجود كهف عجيب تحت أرض المزرعة يطلق عليه الأهالي كهف ساحرة بيل، حيث يعتقدون أن شبح الساحرة ما زال يقيم في ذلك الكهف. ولم يصل الأمر إلى هذا الحد، حيث يقول أهل المنطقة المحيطة بذلك الكهف أنهم يسمعون أصواتا غريبة تصدر من ذلك الكهف، حتى أصبح الكهف بؤرة مرعبة جدا لأهل تلك المنطقة. وتناول أهل المنطقة الروايات والأحداث الغريبة عن ذلك الكهف، ويقولون أن لا أحد يستطيع أن يجلب حتى قطعة صغيرة من الصخور خارج الكهف، ولا حتى قليل من الرمال، وإلا فإنه يمكن أن يفقد حياته في غضون بضعة أيام. وحاول البعض التقاط صور من داخل الكهف، ولكن لم يتمكنوا من التقاط أي صور من داخل الكهف.
ولم يتم الحصول على أي صور مفيدة حتى الآن. فإذا أردت الذهاب إلى ذلك الكهف فسيقول لك أهل المنطقة: احترس، لا تأخذ شيئا معك من داخل الكهف إذا أردت الحفاظ على حياتك، ولا تحاول التقاط صور أبدا، ولا تدخل الكهف ليلا لأنك قد لا تعود أبدا. سجن موندفيل في ولاية فرجينيا الأمريكية. يرجع تاريخ ذلك السجن إلى 120 عاما، وكان موقعا معروفا لسجن أخطر المجرمين في ذلك الوقت، وقد تم وضع هؤلاء المجرمين وراء القضبان دون أي مرافق ودون أي طعام، والغرض من ذلك كان تعليمهم درس، وهو تعديل طريقهم في الحياة. وقد فقد الكثير من هؤلاء السجناء أرواحهم بسبب الظروف المعيشية السيئة لذلك السجن المخيف. وفي عام 1995 أغلق هذا السجن بعدما رأى وسمع الكثير أرواح السجناء تتجول وتصرخ كل ليلة في أنحاء السجن. مستشفى الأشباح أو مستشفى بيتشورت في أستراليا. كانت هذه المستشفى تعمل منذ أكثر من 100 عام، ولكن الظروف المعيشية السيئة للمرضى في تلك المستشفى أدت إلى وفاة الكثيرين من المرضى في داخل تلك المستشفى، حتى أصبح عدد الموتى هناك يفوق الوصف، ويكاد يضاهي عدد الوافدين إليها. وبعد مشاهدة الكثير من الأشباح في داخل تلك المستشفى وسماع أصوات غريبة تحدث أثناء الليل، تم إغلاق المستشفى، وأصبحت الآن مزارا سياحيا. ولكن كل من يرتاد ذلك المكان يشاهد أطيافا شبحية تتجول في أنحاء المكان، بالإضافة إلى الأصوات الغريبة التي يسمعها أغلب الزائرون إلى المكان، والأحداث العجيبة التي يراها الزائرون بأنفسهم. وإذا أردت التأكد وذهبت إلى هناك فلا بأس، ولكن احترس جيدا أثناء الليل، فإن الأشباح في ذلك الوقت تكون خطيرة جدا. غابة باين بارنز في نيو جيرسي. تقع تلك الغابة في نيو جيرسي في الولايات المتحدة، وتمتد على مساحة 1,000,000 فدان. ويقول أغلب الزائرين لتلك الغابة أنها مسكونة بأكملها من الأشباح والأرواح الشريرة، ولكن أكثر ما تشتهر به هذه الغابة هي أنها موطنا للوحش الأسطوري الذي يعرف باسم شيطان جيرسي، وهو مخلوق أسطوري يعتقد أنه يعيش في تلك المنطقة. يوصف بأنه يمتلك أجنحة ورأس عنزة ويعيش على صيد الماشية. ويقول أغلب الزائرين لتلك الغابة والذين شاهدوا ذلك المخلوق العجيب أنه مخلوق يشبه القنغر، وله رأس ماعز، وله أجنحة جلدية كالخفافيش، وقرون وأذرع صغيرة، وله مخالب على يديه، وذيل متشعب. وقال أغلب الزائرين أنه يتحرك بسرعة عجيبة، ويطلق صرخة مرعبة جدا قد تؤدي إلى وفاة كل من يسمعها من شدة الفزع والرعب. ولعل أغرب ما قيل عن شيطان جيرسي أو ذلك المخلوق أنه هاجم عربة بالقرب من ذلك المكان، وقامت الشرطة بإطلاق النار على المخلوق ولكن دون جدوى. وقامت مجموعة في نيو جيرسي تدعى صائدو الشيطان، ويشيرون إلى أنفسهم على أنهم الباحثون الرسميون عن شيطان جيرسي. فإذا أردت الانضمام إلى تلك المجموعة فلا بأس، ولكن يجب عليك أن تتسلح جيدا قبل أن تذهب إلى هناك وتنضم إليهم. الغابة السوداء. تقع الغابة السوداء في ألمانيا، وسرد الكثير من الناس القصص والحكايات العجيبة عن تلك الغابة.
ولكن اتفقوا جميعا على أنها تعد موطئا لمخلوقات خارقة تتراوح من السحرة إلى المستأذبين، حيث يقول الكثير أنهم شاهدوا مستأذبين يتحركون بين الأشجار في الغابة، وقال آخرين أنهم شاهدوا سحرة وأمور خارقة وأحداثا سحرية غريبة تحدث في تلك الغابة. وإذا ذهبت إلى الغابة السوداء ورأيت سحر أو سحرة هناك فلا تنزعج، فإن هذه الأمور تبدو مألوفة هناك، ولكن إذا رأيت مستأذبين خلف أشجار الغابة فما عليك إلا أن تركض سريعا لتنجو بحياتك. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد.